السلام عليكم البنات، شخباركم؟ لاباس عليكم؟ كيف درتو؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. وانا جبت لكم عجينه ديال الصابلي. عندي هاد السيمانه كلها عندي واحد الكوموند ديال الاسبوع وغنتقاسمو معاكم. هنايا عندي جوج عجينات ديال الصابلي. بغيتو تقسموا البنات قسموا المقادير، ديروا غير ربعه. انا عندي نص كيلو هنا د الزبده، درت الماركه ديال الاطلس فيها نص كيلو. غنعطيكم اكزاكت حيت راني دايره معكم الصابلي فيديوهات الاولى بالزبده العبار. هذه الزبده ديال مارغرين اطلس، ماركه زوينه هذه. غندير كاس الاول سنيده، ثاني المهم غندير 3 الكيسان، 2 كيسان سنيده وكاس ديال السكر كلاصي. هانتوما كنوريكم هاد الصابلي كيخرج كميه كبيره تبارك الله واقتصادي في نفس الوقت. اللي ما بغاش بالزبده ديال العبار كاين على حساب الكليان، كل واحد وجهده وكل واحد وقياسه. غندير 3 الكيسان ديال الزيت غادي نخويهم. كيسان البنات ديال العنبه باش كنعبر 3 الكيسان. هانتوما كلشي قدامكم راني كنخدمو. غادي ندير هنايا شاصيات ديال الفاني جوج، كيعطيو ديك القرمشه للصابلي. وغادي ندير النكهه ديال الناطا باش كيجي الصابلي فيه لوغو زوين. والله العظيم جربوا بنات هاد الطريقه، ما كيجيش الصابلي فيه ديك الزفره ديال في ديك الريحه ديال الزبده اللي ما ديال المارغرين، ولا كيجي بحال اللي خادمينو بالزبده العبار. غادي نخدم داكشي مزيان، السكر والزيت حتى تولي لي بحال الكريمه. ضروري البنات تخدموا الزبده مزيان. الصابلي راه هو الخدمه في الاول مع الزبده والزيت والبيض، ومن بعد ملي كديروا الطحين راكم غير كتجمعوا باطراف ديال الصباع ديالكم، ما كتزيدوش تدلكوه. ولا هانتوما شتي كي رديتها الزبده والزيت وسنيده حتى يوليو بحال الكريمه. عاد غادي نضيف 5 د البيضات ونحرك مزيان. ضروري تخدموا البنات الزبده بهذه الطريقه حتى كتولي بيضه بحال شي كريمه. وكندخل داك 5 د البيضات حيت البنات انا عندي جوج عجينات هنايا راهم دوبله. صافي كنبقى ندخل داك البيض مزيان. كيف ما كتشوفوا في الصوره. صافي دابا غندير الطحين. ودابا الطريقه ديال الطحين انا كنغربل بنتي شاده لي مسكينه عرضي عليها، شاده لي هاد الطحين الشبكه باش كنغربل الطحين. كلشي كيخدم. ها نتوما كنقولها حيدي ديك الكويرات حيديهم نفداهم. صافي كنبقى نغربل. صافي البنات كنغربل الطحين وانا كنجمع غير بصباعي هكا، ما كنعلكو ما والو. كنبقى معاه كنجمع فيه. راه دخلت فيها البنات جوج عجنات، دخلت فيه 2 كيلو ديال الطحين، ناقصه منهم 2 كيسان د العنبه. وكنقول لكم على حساب الطحين، على حساب الجوده ديال الطحين.
يقدر يدخلكم داك 2 كيلو كامله، ولكن انا كنقول 2 كيلو فهاد 2 عجنات. في 2 عجنات هانتوما البنات كندخل فيه داك الطحين 2 كيلو، حيت دايره 2 عجنات. داكشي علاش كندير 2 كيلو ديال الطحين، نقص منهم 2 كيسان د العنبه عامرين كنحيدهم، والاخرى كندخلها كلها ديك اللي بقات. صافي كنبقى هكايا معاها، كنجمعها غير بالاطراف ديال صباعي كيف ما كتشوفوا في الشاشه قدامكم. شتي كنبقى غير نجمع، ما دلكو ما حتى حاجه، باش يجيكم الصابلي هشيش ومرمل، ما يجيش الاستيك قاصح يبقى تاكلي الصابلي وهي قاصحه كتهرس السنان. صافي كنبقى مع هاد البنات هكا، كنبقى نجمع فيها حتى تجمع هاد الطريقه هذه. هانتوما فاش جمعت العجينه ها كيفاش كتجي رطبه. شتي باش درت لها داك هكا بصبعي ديك الاشاره هكا، غير كتشوفوها باش هانتوما كتجي مرمله، ملي كتقسموها كتجي مرمله. صافي غادي نقسمها على 2 وغنديرها في بلاستيكات مطلقه فيهم، نديرها في الثلاجه ترتاح بما نوجد الطباصل ونوجد المراشم، داكشي اللي غادي نخدم بها ان شاء الله، وغادي نتلاقاو. دابا انتم البنات راني جبدتها، راها بردت، جبدت العجنه الاولى انتم كتشوفوا، جبدتها حيت دايره 2 عجنات. جبدت الاولى وراني بديت كنطلق فيها بهذا المرشم هذا، داير بحال الدميعه داك المرشم اللي كندير به. وهذوك الباطويات نوريكم الطريقه، نصاوب معكم شويه بشويه. كنطلق العجينه عاديه، ما كنضربها من هنا ومن هنا باش ما تجيش غليظه وتجي كلها مسطحه، سمك واحد كيكون فيها. صافي وكنبقى هذا وهادو كنوريكم هادو البنات المرشم بحال ديال هذا ديال الشكلاط، باش غادي نعمرو ان شاء الله بالشكلاط باش غنزوقو هاد الصابلي. دابا نوريكم التزيين ديالو كيف داير. ضروري كندير البلاستيكات، انا دايره ديك الغلوفه ديال الكتوبه ديال الدراري غلاض كيصلحوا لهاد التوراق ولا الكاغيط، المهم البلاستيك اللي بغيتو ديروه. صافي كنطلقها، ما تجيش رقيقه حيت ما غتجيش وحده على وحده، وما تجيش غليظه بزاف، شويه. صافي كنزيد نسرحها بداك باش ما تبقاليش ديك الطبيعه ديال التلاك. دابا البنات غادي نبدا نرسم بحال هكا، غادي نشد المرسم كنرسم كنرسمها كامله بهاد المرسم هذا. ديروا اي مرسم اللي بغيتو نتوما، المهم انا غير وريتكم طريقتي ديال العجينه الصابلي، وغادي نوريكم طريقه الزواق كيفاش غنزوقو، كيفاش بغاتو الكليانه، على حساب الكليان شنو كيبغي الزواق، وعلى حساب الكليان. دابا هي اللي اختارت هاد الموديلات اللي غنخدم لها. صافي وكنبقى غاديه معاهم هكايا، كنسرح ونطلق ونستف في اللاطه ديال الفران حتى كنساليهم كلهم. دابا البنات راني كنوريكم هذا ديال الباطويات في هاد ليمول هادو بحال شكل باطو. كندير العجينه فيه عاديه، كنسرحها بحال الشكل ديال لي كيش وداك ليمول ديال لي كيش ولا ديال لي طارط، وهذا بحال ديك الطريقه. غير هذوك ديال لي كيش كنطلقوا العجينه وعاد كنديرهم فوق منهم. هذا لا، انا غير كندير غير القياس ديالي كويره ونقادهم. صافي كنتقبهم
غير واحد جوج تقبات هكا باش ما يتنفخش وصافي. هو راه ما كيتنفخش واخا ما تقبوهمش البنات، ما كيتنفخش حيت لاطه التاليه ما درتهاش ما تقبتهاش وما تنفخش كاع، بقى عادي بحال الاول حيت ما فيه لا خميره لا حتى حاجه. شتي الطريقه؟ كنحيد ديك الزوائد صافي وكنقادها وكنفينيه مزيان وغادي نطيبو. راه شعلت الفران كيسخن، غادي نطيبو ان شاء الله. نتلاقاو ونطيب يطيب يكون الفران سخون وديروه وتنقصوه العافيه يطيب على خاطر الصابلي النار مهيله باش كيجي تحميره وحده. ومني غيطيب ان شاء الله غنتلاقاو. دابا البنات من بعد ما طيبت الصابلي درت له هاد التعليكه، درت فيها الناباج والكليكوز خلطتهم 3 المعالق. انا راه درت كميه كبيره غير كنعطيكم. ودرت النكهه ديال القهوه ودرتهم فوق البوطه غلاو مزيان، وعاد ضفت لهم واحد 15 حبه ديال الشكلاط حتى ولاو هكا معلكين كيلصقوا تبارك الله. كتجي صابليه ما كيسيحش داك هذا ديالها، ديك التعليكه ما كتسيحش على هذا. نتوما كتشوفوا راني درتها فوق الصابلي. هذه هي النكهه اللي درت ديال القهوه. ودابا غادي نزوق داك الشكلاط، غادي نهزو ونبدا نزوق داك المونتيف باش غادي اللي غندير فوق الصابلي. هانتوما كنوريكم كيفاش عمرته ديك التعليكه، وغنوريكم المونتيف اللي درت ديال الشكلاط. كندير عادي كدوبي الشكلاط قاله وزوقت به هذيك الشكيل ونعمرهم كلهم ونديروه في الفريغو يبرد، ضروري الثلاجه يبرد. وغادي نوريكم كيفاش غادي نلصقو. دابا البنات هانتوما هذاك اللي صوت معكم جمد دغيا كيتحيد بسهوله. غير كنوريكم هكا ما كنفضو انا كله فوق الطبله ونولي نعمر واحد اخر. دابا التصوير كنوريكم وحده بوحده كنهز مره كنحيدو كله كنفضو. وعنديش غير وحده، راه عندي بزاف كنعمرهم نحطهم صافي. كنحط فوق منهم هانتوما شتي الصابلي كم طايب محمر، والوجه ديال الصابلي كنخليه من التحت والظهر هو اللي كنزوقه صافي. كندير هاد العقيقات ماشي عقيقات، هذا راه الشكلاط دير هكا. كندير وحده بيضه وحده مارو وحده كحله صافي، وكنبقى معاه هكا حتى كنساليه. هانتوما شتي الشكل ديالو كيفاش كيجي. نمشي معاه هكا كله حتى نساليه ونوريكم الشكل ديال الباطويات كيفاش كنعمرهم. هانتوما كندير لهم دوك العقيقات دوك الشكلاط. هانتوما البنات دابا غنعمر هادو الباطويات الصغيورين. شفتو كي كيجيو محمرين مقادين، غير خص العافيه تكون مهيله باش طيب لك الكاطو على خاطر. هنا درت الفواكه معسله، هادي عندي الطاسه هنايا فيها كيلو. انا ديروا عينكم ميزانكم. انا درت هاد الفواكه معسله بالالوان. درت اللوز كونكاسي مصاوبه على يديا حمرته في الفران. درت المشماش مقطع، قرقاع حتى هو مقطع غليظ، والفواكه خلاص معسله. وغادي نزيد شويه ديال الجليكوز نتوما كتشوفوا باش غنروي بلا عسل، ولكن غنزيد ضروري ديك شويه ديال الجليكوز باش ما يسيح ليش في ديك الباطويات. داك العسل كيترخى، الجليكوز كيشدو. هانتوما غندير العسل باش غنخلط. كيجي غزال البنات هذا والله الا كيجي فن.
نتمنى تجربوه وتردوا عليا في لي كومونتير. ساهل وتبارك الله كيعطيك كميه كبيره. انتوما غنزيد شويه د الناباج، غير شويه، باش كتبقى ديك اللمعه في داك الفواكه معسله وديك الكركاع والمشماش. دابا نتوما البنات خلطتو كامل، هانتوما كتشوفوا كيف جا. دابا نبدا نعمر بهاد الطريقه، نعمر كل وحده نعمر لها قياسها. والبنات راه دا واحد المقطع نتاع الشكلاط الابيض مشى ليا، كندير خطيطات ديال الشكلاط من فوق منهم بيض، كنخطو بيض ولا كحل الشكل اللي بغيتو نتوما اللي بغيتو ديروه، كيجي منظر ديالو واعر وفي نفس الوقت داك الشكلاط داك الخويطات كيشدو. هانتوما راني كنقول لكم الشكلاط صافي كنعمر وحتى نسالي ان شاء الله، وغنوريه لكم في التقديم الاخير ان شاء الله يا ربي. هانتوما البنات منين ساليت الصابلي الشكل ديالو الاخير كيفاش كيجي، هذا اللي درت معكم بالشكلاط، حيت درت جوج عجينات وريتكم راه كميه كبيره عطاتني. غير دابا انا حطيت لكم هنا تشوفوا هذا ديال الصابلي بالشكلاط، وهذا ديك الباطويات اللي صاوبت معكم. ومن بعد ما وريتكمش البنات درت له خطيطه الشكلاط الابيض، اللي بغاه يخليه غير بالفواكه يخليه. هذا هو الشكل ديالو الاخير كيفاش كيجي زوين، كيجي معلك البنات وهشيش. نتمنى تجربوه وديروا غير نص رابعه. انا درت المقادير مدوبله حيت كوموند داكشي علاش بغيتو تخدموه لوليداتكم ديروا غير رابعه ولا نص رابعه، وكيخرج تبارك الله الخير تبارك الله. نتمنى يعجبكم وتبارطاجيو الا عجبوكم هاد الفيديوهات نتاع هكا الحلويات، حيت ما كنبغيش نحط معكم الخدمه ديالي. كنقول ما نعرف واش يبغيوها ولا لا. الا بقيتو لا شجعتوني وكثرتوا لي من لي لايك وتعاليق زوينه، غنبقى نحط معكم الخدمه ديالي. نتمنى تعجبكم وتبارطاجيوها مع حبابكم وصحابكم. وهانتوما الشكل ديال الاخير كيفاش كيجي، هذا ساهلين بساطين وكيخرجوا تبارك الله كميه كبيره هكا. بنادم حنا كنحفزوا بعضياتنا بحال كتكون شي مناسبه عند شي واحد وهذا يخدموا بوحديتهم. وشكرا لكم، فيديو واحد اخر ان شاء الله جديد. وما تنساوش اختكم من اللايكات ومن الكومنتات الزوينين، وفيديو واحد اخر ان شاء الله. هاد السيمانه كلها غير حلويات البنات، غنحط لكم غير الحلويات. يلا السلام عليكم، فيديو جديد.